وأنا مهما تغيرت علي الأيام أبقى سليل بني عباد ملوك إشبيلية، سليل لخن بني ماء السماء هنا بصدري. وملوك، ملوك الحيرة، ملوك العلا، ملوك الأندلس، ملوك البلاد هاي أمراءها. الضفة الشرقية هذه مكان فيها إلا ثلاث أمراء معروفين، لا جدالة ولا فسوق. عباد مجد، عباد كرم، عباد فروسية، عباد انتماء، عباد عرض البلاد طولها وأرض بالعباد ضاعت حقوقها وحكينا لك إياها. أنا لك مثل فاعوس الجاني إعلان المغرب اللي ناله شفاء يحذر من سنة ياكل عظامك. سيور خيلنا تلاقي خيلكم ويخلن حريمكم يمشن بليل ثاني. عشيرة عباد؟ نعم عباد مجد، لا تقول عباد، ودك تكمل كلمة مجد. مجد عباد مجد كرم فروسية ونخوة عباد. عباد هذولا الثلاث صفات فيها، ومرت بالأردن تحت الحكم الهاشمي وشفت العبديت. ودوا الخبز للعراق أيام المعارك، ودوا الخبز للجيوش كلها.